السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وش راكم خاوتي العزاز؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بخير خاوتي ولاد بلادي. Eh ben خاوتي، عندي واحد الحكاية برك شغل شاتي نحكيها، باقية كما نقولوا في قلبي، ما قدرتش نخليها في قلبي، شاتي نحكيها نفرغ قلبي، ما نخليهاش تبقى لداخل. حبيت نحكي على واحد الانسان. الانسان هذا خاوتي مداير des comptes ماهمش officiels، يعني des pages فيسبوك، انستغرام، مهم عبر مواقع التواصل الاجتماعي. الانسان هذا واش هاز؟ فيديوهات كما نقولوا مقاطع فيديو، تصاور، ومدايرها لك شغل حاجة officielle، ومداير مونتاج وكشغل واحد يهضر، وحنا نبيعوا بالتقسيط، وعندنا شاحنات بالتقسيط، وعندنا طوموبيلات بالتقسيط، وعندنا موطوات بالتقسيط. هذوما ما فهمتهم جماعه، ما فهمتوا انسان واحد، العالم ربي. يعني كما نقولوا حنا، هذا الانسان واش يقول لك؟ يقول لك كيما نقولوا par exemple الطوموبيله دي الفلانية راك تخلص كيما نقولوا في الشهر راك تخلص كيما نقولوا حنا par exemple الدفعة الاولى تخلص 20 مليون ولا 15 مليون ولا 18 مليون، و par exemple كيما نقولوا حنايا هاك تخلص كل شهر 2 ملايين ولا مليون ونص لمدة 10 سنوات، وبالتقسيط الاسلامي كما نقولوا حنا ما فيهاش les intérêts، ما كانش الربا. هذا الانسان عنده des pages ياسر اخوتي، عنده واحد la page تاني اسمها دي فاسكا خنشلة، وكاينه page خلاف داروها جديدة اسمها جاك ورقله، وندخل ليها نشوف الناس يكومونتيو: خويا الملف، خويا ال dossier، خويا كيفاه نخدم ال dossier، وكتاه نبعث لك ال dossier. واش يقول لك هو؟ يقول لك بعث لي ال dossier في الواتساب. Eh ben واش يقول لك هو؟ يقول لك بعث لي ال dossier في الواتساب. كي تروح انت واش يدوموندي عليك في ال dossier؟ par exemple هذيك يدوموندي عليك كيما نقولوا حنايا فوتوكوبي تاع la carte nationale، وكيما نقولوا لقمة وتصويره وهذيك العفسه. على ما هي بازيلك؟ يبازيلك على البطاقة الذهبيه. هو واش يقول لك؟ يقول لك حنايا وما نخلصوش بال cash puisque هلكونا بالمزور، وما نخلصوش بالشاك، احنا نخلصوا بالبطاقه الذهبيه. كي دير انت la commande تاعك اخي، كي تبعت البطاقة الذهبية كيما نقولوا نجي نهزو الملف هذاك، ومن بعد احنا après 2 jours ولا 3 jours كي نجيوك احنا نجيبو معانا l'appareil هذيك باه تخلص بها. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. اقسم بالاله انت تصور له البطاقة الذهبية هو يسرق لك الدراهم بالكود اللي مكتوب في البطاقة الذهبيه. يدخل، ما على باليش الطريقة تاعهم كيف ما هادوما ناس خوباث الله لا تربحهم، يدير لك الدراهم اللي في البطاقة الذهبيه. par exemple هو ما يقدرش يجبد فوق ال 20 مليون. كاين ناس مدايره application كيما نقولوا في التليفون، تخرج لهم كيما نقولوا باللي يخرج من ال compte تاعهم دراهم، مدايرين l'application دي. par exemple دار كيما نقولوا حنا 20 مليون تخرج لك باللي، والناس اللي مش مدايرين l'application كل وين تفوت نهار زيد ديالك 20. par exemple عندك انت كيما نقولوا 80 مليون ولا 90 مليون ولا 200 مليون ولا ça dépend، انت تعبتي عليهم حياتك كاملة وانت تخدم، بعد تجي après 3 jours، 4 jours ولا 5 jours تلقى الامانة هذيك ما وصلتكش. تروح انت تدخل لل compte تاعك تلقى دراهم ما كانش. كيف انسان مسكين زوالي يتعب، تتعب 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 بجهدك طاع، ça dépend، واحد خضار، واحد فلاح، واحد مسكين عساس، واحد مسكين ما على باليش يخدم عند الدولة يخلص 3 ملايين، تلقاه مسكين يخدم من 6 تاع الصباح لل5 تاع العشية ولا ça dépend من وقتاه. واحد مسكين تلقاه حياته كاملة هو يهمبر عند الناس، تلقاه مسكين هذوك هم الزوز دورو عنده. هو انت كي تقول له كيما نقولوا كاينه هربينا بالتقسيط ولا جاك بالتقسيط ولا كاميونه بالتقسيط، يفرح هو، يقول لك انا عندي كيما نقولوا باه نخدم. هو انسان يفرح، فهمتني؟ لساعة مسكين يلقى روحه في الهوا سوا. Eh ben حبيت نوصل message برك لخاوتي: اي بشر يبيع كيما نقولوا، سواء يبيع تليفونات، يبيع اي لقطة، يبيع اي حاجة عبر الانترنت، يقول لكم اخوتي صوروا لي البطاقة الذهبية، ردوا بالكم تغلطوا اخوتي تصوروا البطاقة الذهبية. اي انسان يقول لك صور لي البطاقة الذهبية هذا راهو انسان محتال. والسلام عليكم وتهلاو في رواحكم وربي يجيب الخير ان شاء الله.